هي كمان راح الباص علينا. شو بدنا نساوي هلا؟ يا حي الله، لا تساوين شيء. حمص، حماه، حلب، دير الزور، الرقة، ادلب، دير الزور، ها مصياف، اللاذقية، طرطوس، صافيتا، الحسكة، درعا، سويدة، القنيطرة. يا حي الله. طول بالك، طول بالك، رايحين على تدمر نحن. ايش خبط نصر على تدمر؟ تدمر تدمر، نروح على تدمر. قد ايه بده ياخذ الطريق لنوصل لهنيك؟ حسب تيسير رب العالمين، ساعتين، ساعتين ونص، 3، 4 ساعات. قول الله، قول الله، تفضل. يا حي الله، عيش وراك. بسم الله. طخ جستي على قلبي ما اقول تأخى، واني لنصب الشفخة فخا، والواصي لك صيد الحاجة يا عيونا. يلا يلا يا معلم، يا مالك اندار يا معلم. مطولين لسه؟ ما اقول تأخى، والله لنصب الشفخة فخا، والواصي لك صيد الحاجة يا عيونا. شو قلتي؟ اقول مطولين لسه؟ ما سمعتك، شو قلتي؟ ايه خفف لي من غنائك التراثي بتسمع. حاضر، هاي بطلنا غني. ها شو بدك؟ يا اخي والله العظيم صرنا حفظانين كل اغاني الريف والباديه، مشان الله بس جاوبني قد ايه بدنا لنوصل؟ الله على قلبي بس عجلات، ساعة، ساعة ونص، ساعتين بالكثير. هانت. لك من نص ساعة، لسه من نص ساعة قلي نفس الحكي. ايش ايه قلت لك مضبوط، يعني انا جبتكم من طريق مختصر مشان نوصل دغري مثل مستعجلات. يلا 5 دقائق وبخلص. الله على قلبي ما حد قال له فوت، ما حد من بين البيوت، خالي المارك خيال من بين البيوت، خالي يا خالي يا بالشوارب ويلي مفتلهن زي العقياريام، وانطيني سيفك تروح حارب واقتل عدوك في هذا اليوم. خالص يلا خلص خلص يا يمه. وشو اخباره خطيبك وليد؟ ايوه لا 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 لا، شو علينا دقيقة ما صار الا الخير. دقيقة، شو؟ لا اله الا الله. يلا لحظة يا بنت الحلال، طولي بالك. اشتغلت مدعاس، اشتغلت. ايوه ردت طفت يا حبيبي. وسخة وسخة بتكب البنزين. لا عاد اشتغلت. يا رب تطلع، يا رب تطلع الحجة صغيرة والباب مخلع. يا طير يا طير يا طير يا طير يا ابو حلق يا عويد ريحاني، وش علمك عالجهل يا بعد خلاني. يا طير يا طير يا طير يا طير يا ابو حلق يا عويد ريحاني. اسمعي اسمعي ما اغلط غناءه، انا عم يغني قال يا بعد خلاني. خربت السيارة خربت. شنو هاي لمبة هاي تضوي. خربت السيارة والقلب والهان، شلون دا اسوي؟ والله ماني عرفان. هاي اللمبة محلها. ايه والبنسة هذه شنو دا اسوي؟ شو دا اسوي بيها البنسة؟ الزيت، يمكن الزيت، الزيت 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 من وجه الصبح نشطان، اتي مطمط ووحد الرحمن، وتقوم تيجيني بنت عمي غفران وتقول لي ما عاد قوم يا اقدر حبيب اتحملها. القلب حميت لك القصاد. أخي من شان الله، هي فهمنا شو صار معك. والله ما بعرف شو بدي اقول لك، شو صار شو صار، يعني واحد من هالخمسة ويا فضيت البطارية، يا انقطع عكشات الصدر، يا هذا الخزان فضي من المي، الراديتير يعني بيقولوا له بعلم السيارات، يا اما عضت يعني عضن هذول تبعات الكوليات، وهذا واني محسوبش ما بفهم بالسيارات. هلا شوفور وما بتفهم بالسيارات، لكان شو بتفهم؟ ايه شوفير صحيح، بس اني بفهم من برا لبرا بس. شو هي من برا لبرا؟ الله على قلبي، يعني تحت غطا السيارة طشو ملي، ما بفهم شيء. ايه والنعم من هيك شوفير. اني وبالاساس محسوبش خليل القاعود، مساعد مهندس موظف بالحكومة، وبعد الدوام منطقطق على هالسايبة. بتعرفي شو ميدو؟ هلا بيكون مصمم الازياء ده علينا شي 100 دعوة. معقولة انت يا ليلى؟ لك نحن بشو انت بشو؟ شيلينا من العرض الزفت تبعك، خلينا نعرف طريقة نرجع فيه على البيت. لك ايه طريقة هاي؟ إيه بقص ايدي من هون. لا يا ستي بقصة من هون، اذا رح تمرق سيارة وحدة بس من هلا لبكرة. ما شفتي شلون عم يتفالح هو مبسوط انه ما حدا بيعرف الطريق غيري؟ قال اخذنا من طريق مختصر قال. لك وين هالشوفير البطيخ؟ مو اساس راح يجيب حدا؟ ايه بيكون مضيع الطريق، هو خلقه مضيع. يا الله، يا ريت طلعنا بالبولمان ما كان صار فينا هيك. اخ الحق علي انا، بس لو ما وقعت المنبه. علوشة عم تسمعي؟ مو كأنه صوت الباب؟ لا يا امي عم تمزحي. احذري شو؟ خلينا انا وانتي نحط الشالات على وشنا نتلتم فيهم. إيه؟ لانه بيقولوا انه بالصحراء في شلون بالبحر في هدول القراصنة، انه في بالصحراء هدول قطاع الطرق. خلينا نتلتم مشان ما يعرفوا انه نحن بنات. حطي حطي على راسي، حطي هيك لفيه. ايوه. ميدو صرنا تاني يوم على فكرة نايمين بالسيارة. يا الله، بتعرفي للوش هلا كنت عم فكر معقول نموت هون من دون ما حدا يدري فينا؟ لا شو عم تحكي هلا؟ الا ما يجي هذا يبعث له حمى ان شاء الله ابو دبكة. إيه. او بلكي شي وحدة من الصبايا بتزوق على دمها او بيشتلقوا علينا بحسوا انه طولنا كتير. للوش خلصت المي. شو؟ خلصت المي. عم تمزحي؟ لا لا انت ان شاء الله رح نموت من العطش هلا. احذري شو؟ رح ننتظر نص ساعة، وإذا ما اجى حدا بننزل بنمشي أنا وأنتي. إيه؟ إيه والله، وأنا هيك عم فكر. يا الله شو بدنا نعمل؟ ليلى عم تسمع مثل ما عم اسمع؟ كأنه صوت سيارة. عم تتخيلي؟ لك لا لا، لك اطلعي لهنيك، اطلعي. عندك عندك عندك. يا عيال عمي هيل الفزعة، يا حبل القاطر يشلع شلعة، يا عيال عمي هيل الفزعة، يا حبل القاطر يشلع شلعة، اقطر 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 يلا. خلص خلص إلا ما تنحل إن شاء عادات يا ستي، هاي المرة مشي حالها، إن شاء الله المرة الجاية راح تتيسر. يلا هانت، فرجت فرجت. لك العمى بقلبك ما أوقحك أنت. أنو مرة جاي هاي؟ لك أنت كيف بدك مقطوعين بالصحراء لتاني نهار؟ في حدا بيعمل عملتك؟ لك عن جد ما فيك ضمير. لك ايه عسيرة الضمير، من كنت بضمير عند قرايبي حلفوا علي يمين الا اقعد عندهم، قعدنا والله عتمت الدنيا، صارت الدنيا نص ليل، حطوا لنا العشاء، مدينا حالنا، تمددنا، تمغطنا، نمنا، فقنا الصبح هذا احنا جينا، يا حي الله. لك ولا روح من وشي، ولك روح من وشي، بعدين ميديا بدي انزل ارتكب فيه جريمة. طولي بالك، خليكي cool. تفضل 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 نقعد معي احسن من قاعدة هون، هون معنقزات فوق، اطلع انت تحت. لك ميديا، ولك عم يتبرد علينا. يلا جاي حفلان جاي، السيارة تستنى شين، يلا جاي يلا. سموحة حياتي تقوم تجلي لأنه قليلة مروة. هيتي يا ليلى لا لي حظ لا بالتصوير ولا بعرض الأزياء. خير إن شاء الله، شايف وقفتوا. جيب الشناتي بسرعة. جيبون. طولي بالك، هلا ربع ساعة بنصلح السيارة ونروح. جيب الشناتي بلا ولا كلمة، ما بدنا نروح على أرنهاتهم. أمر عيونك، دخل عيونك، أمر عيونك ما بينرد. مو معقول، لسه عم يغني. دخيلك يا ربي. هاي الشناتي جبناهن. لحظة قبل ما تروحن دقيقة شوي ناخذ ارقام الجوالات، يعني بلكي صار لك روح من وشي بلا ما ابتلي فيك، ها؟ روح من وشي. طولي بالك. مشي. يعني على حمص، حلب، ادلب، حماة، عفرين، عربين. الله معاهم وين ما راحوا احبابنا. الله يصقعك يا هالسايبة، خجلتينا خجلتينا.